تخيل هذا اخر game وانا العب بيه في ال mod، تخيل هي اخر ذكرى لل mod. طبعا هاي اول شلت اول واحد ناي قبل بدون تفاهم knock finish. انا طبعا ها بعد ما جبت ال conquer ناي انتظرت شيء، انتظرت الشخص الثاني ي push علي، لقيت loot وانتظره لان جاء اسمع صوت في لاعب من هناك اللي هم squad كامل. المهم ايش سويت؟ اني انتظرت لحد ما ي push علي. هنا سويت راح اسحب nade، بعد ما سحبت nade نا peekت. اول ما peekت ما شفت، بعد ما طلع سويت انطيته peek ما سطرت نوم. هنا سحبت nade، بعد ما سحبت nade هو يسوي ورا مالي حارقه. لا بعد ما رمى الحارقه انا رميت عليه nade. تخيل انا سحبت نفسي لان هو راح يرمي علي nade. المشكلة لك تخيل دمي هنا صار عبارة عن اشارة، لكن ايش سويت؟ اني حركت ال bot تقريبا دمي تفلى حتى ما لحق يدمجني. تخيل يعني لو peek واحد بيشيلني. ايش سويت اني؟ بعد ما قبل knock finish، بعد ما finish ايش سويت؟ اني سحبت نفسي بعد الثاني بيخاف يا اخي، بيخاف يا اخي. انا علي peek مستحيل احد يواجهني. تخيل انت لو طلقه واحدة تشيلني، بس ترمي طلقه واحده، لكن انا اقوى لاعب يعني مستحيل احد يدمني. انا سحبت نفسي عالجت. طبعا هو انا اراد مش علي. تخيل انت دمي انا تفله وما قدرت تشيلني، يعني دمي full تشيلني، صعب عليك هذه يا عمري. شباب لا تنسونا like واشتراك.